مرحبا مرحبا بقدوم رمضان. السلام عليك يا شهر رمضان. مرحبا السلام عليك يا شهر رمضان. اللهم سلمنا لرمضان. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه متقبلا. مرحبا مرحبا يا رمضان. السلام عليك يا شهر صيام. مرحبا مرحبا يا رمضان. السلام عليك يا شهر مغفرة. مرحبا مرحبا يا رمضان. السلام عليك يا شهر السلام عليك يا
الصلاة والسلام عليه وعلى البراق حمله الله. الصلاة والسلام عليه بسيف النصر قلده الله. الصلاة والسلام عليه إذا سجد يتجلى الله. الصلاة والسلام عليه بالشفاعة العظمى خصه الله. الصلاة والسلام عليه هو في السماء محمود وفي الأرض سيدنا محمد رسول الله صلى الله وسلم عليه. الصلاة والسلام عليه يا من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين
وهدى ونورا من الله. الصلاة والسلام عليه بالحسن والجمال كمله الله. الصلاة والسلام عليه على البراق حمله الله. الصلاة والسلام عليه بسيف النصر قلده الله. الصلاة والسلام عليه بالشفاعة العظمى خصه الله. الصلاة والسلام عليه إذا سجد يتجلى الله. الصلاة والسلام عليه هو في السماء محمود وفي الأرض رسول الله صلى الله وسلم عليه. الله أكبر الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة في بيوتكم. الصلاة في بيوتكم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Please perform your salah at home. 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 Do not attend the mosque for any congregational prayers. Do not attend the mosque for any congregational prayers. Do not attend the mosque for any congregational prayers. Congregational prayers should be done at home, led by the father or the son at home. And do not invite your neighbors, and do not invite your friends, and do not invite your family to join you for congregational prayers at your house, fearing that we may transmit the virus to anybody else, or somebody else transmit the virus to any one of your family members. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure. A stitch in time saves 9. Thank you. Shukran. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة القيام يثابكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلف إنه عليم بذات الصدور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين آمين. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني يخاف الله والله شديد العقاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس والقدرة والكبرياء والجبروت
سبحان الملك الخير الذي لا ينام ولا يموت سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا الله آمين يا مجيب الدعاء السائلين ويا قابل التائبين ويا راحم الضعفاء والفقراء واليتامى والمساكين اللهم اغفر لنا بفضلك أجمعين وتب وزكر وعفو من يقول آمين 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 وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. الصلاة الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم إنك عفو كريم وتحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم وتحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم وتحب العفو فاعف عنا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاعتبنا مع الشاهدين. اللهم سلمنا رمضان وسلم رمضان وسلم نورنا. اللهم سلمنا رمضان وسلم رمضان وسلم نورنا. اللهم سلمنا رمضان وسلم رمضان وسلم نورنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا الله. آمين. بجودك آمين بامتنانك آمين. آمين. يا خير المسؤولين يا الله. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا وإخواننا من النار أجمعين. اللهم اغفر لنا بفضلك أجمعين واغفر وذكر وعفو من يقول آمين. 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 وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسابا لوجه الله الكريم عز وجل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And alhamdulillah, first and foremost, we praise and we thank Allah subhanahu wa ta'ala profusely for the good health that we experience, and also that we could witness this month of Ramadan and to see, witness it. It's truly a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. The focus for this moment's topic, or for these few moments, I'd like to touch on positive thinking and the relation that it has to our du'as that we make. So it's very important that we know that, pointing to, to the fact that as believers, we should always be positive and not be negative about things. In Islam, we must remember and know that there's no omens or believing in signs that predict the future. We don't read tea leaves, and we don't believe in items that carry, power and things like that, omens that it is. And what gives us guidance to this? When we look at Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, the advice, and Ibn Abbas radiallahu anhu, قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتفاءل ولا يتطير ولا يعجب الاسم الحسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. The Prophet ﷺ was optimistic, and he did not see evil omens, and he liked good names. But let us focus on the first part of this hadith. It speaks about the optimism of Rasulullah ﷺ, and that is what we want to focus on. Because positive thinking and optimism are most important. And this also relates to our salawat, our salahs, our prayers, our du'as, and all our acts of worship. It has a relation to that. A prayer or a du'a that is offered with certainty that Allah will answer, this is more effective and beneficial than a weak prayer. Because Rasulullah sallallahu alaihi wasallam told us to make du'a with certainty that Allah subhanahu wa ta'ala will answer our du'as. Once again, we draw on a hadith. And Abi Hurayrata قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهٍ أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hadith says that call upon Allah while being certain of being answered, and know that Allah does not answer a dua that comes from a careless and an inattentive heart. So likewise, it is important to know that when we make dua, we are very attentive in our duas. We focus and we give our full attention to Allah subhanahu wa ta'ala when we make dua. We don't make dua and we look here and we look there and we do many other things while making dua. No, we focus completely and sincerely on Allah subhanahu wa ta'ala. It is like the person that goes to his employer and he requests an increase in his salary from his employer. How's that person going to do it? He's going to do it with full attention, focusing on his employer. He's going to look at his employer. His time or his focus will not be divided. He will be completely and singularly focused only on looking at his employer and giving his full attention to his employer when he asks of his employer. When he asks, be it that he wants a raise, or that he wants to work less hours, or he wants better, the environment should be better within his workspace, or whatever it might be that he asks of his employer, he will do it with that full attention. So, likewise, when we turn to Allah subhanahu wa ta'ala,
we do it with our full attention. So it means that, you make dua believing that Allah also has already answered your dua when you make this dua. Once dua is made, we affirm in our hearts and in our minds that Allah has without a doubt already answered and heard us. وَحُسْنُ الظَّنِّ بِاللَّهِ تَعَالَى فِي الْإِجَابَةِ. It is to have good expectations that Allah will answer you. You must always have good expectations from Allah subhanahu wa ta'ala. Furthermore, عن أبي سعيد الخدري رضي عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن تعجله دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من سوء مثلها. There is no Muslim who makes dua to Allah without sin or cutting family ties in it, but Allah will give him one of three answers. So a person, listen to the first part of the hadith, is that a person who is on bad terms with his or her family, if you're not on speaking terms with your brother or your sister, or your mother or your father, for whatever reason it might be, you're not speaking to them, you're not on good terms, you have bad relations with your family, then don't expect your dua to be accepted. That is what the hadith is telling us. That there is no Muslim, once again, listen to the translation, there is no Muslim who supplicates to Allah without sin or cutting family ties in it, but Allah will give him one of three answers. So if you're free of any anger to family members, you don't have any, you're on good terms, then Allah will answer your dua. Number one, Allah will hasten the fulfillment of your dua. Or secondly, Allah will store your dua or what you request from Allah, Allah will store it for you for the year after. Or thirdly, Allah will divert an evil from him similar to it. So if it had to be that there was some form of perhaps there had to come some type of bad or evil had to come your way, when a'udhu billah, may Allah protect us. But because of the dua, Allah will protect that person who made dua. So we must continue asking. On the other hand, we in danger of having our du'as not answered. The danger is we can have our answers not answered when we get frustrated or we stop making dua. So we should not become frustrated when we make dua and it has not yet been answered. عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاب لأحدكم ما لم يعجل يقول فلم يستجب لي. Every one of you will have his supplication answered as long as he is not impatient and he says, I made dua but there's no answer. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teaches us that we should not become frustrated or we should not become impatient when to us it seems as if though our du'as have not been answered. As we know, our du'as, it is answered by Allah subhanahu wa ta'ala. The real secret of dua is that we will get from Allah to the measure that we expect good from Him. We will get to the measure what we expect from Allah subhanahu wa ta'ala. Another hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he says, قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأن معه إذا ذكرني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah subhanahu wa ta'ala says, the hadith Qudsi, I am as my slave expects me and I am with him as he remembers me. Once again, Allah subhanahu wa ta'ala says, I am as my slave expects me and I am with him as he remembers me. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. So it's important for us to think positive of Allah. It will lead to always us having an optimistic outlook, and we will always have good expectations in Allah subhanahu wa ta'ala and the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. So the believer, a Muslim, will always have these good expectations, even though something might seem
contrary to expectations. Something may seem, negative. It might seem as if there's no light at the end of the tunnel. But to a believer, to a Muslim, we always have good expectations and we always have hope in the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. If we do entertain a negative thought, because we're human, we are human. So if there is a negative thought, follow it up immediately with several positive inward statements. So if some negative thought overcomes us, immediately try to, tell yourself that, Allah will give me the best. Allah have the best at heart for me. Allah knows what is best for me. The outcome, it will be as how Allah ordained it to be, and there will be goodness in it. So let us always try to be positive. Because a positive attitude contributes to success more than anything else. Listen to this. A particular study that was made, a university study that was made by psychologists, a Stanford Research Institute, and they made a study and they looked at optimism and they looked at pessimism, positivity and negativity. And what the outcome of the study revealed that 87.5% of people's success, the success of individuals in this study that was made, it says that 87.5% of people's success can be traced to their positive attitude in life. It's traced to. They looked at people who are successful in the study and they discovered that the people who are successful are those with a positive attitude. While the study discovered that only 12.5% of their success, of all these successful people, 12.5% of their success comes from their aptitude or their knowledge or their skills. I'm not advocating that people shouldn't go to university or they shouldn't go study or they shouldn't, have a vocation or a job. I'm not advocating that. But the study tells us that with a positive attitude, these individuals were able to attain success within their careers because of the positive attitude that they had. So what can we do if our minds are weighed down by negative attitudes or thoughts? What can you and I do if we feel negative, especially the time and the era that we find ourselves in? Globally, when we look at things globally, we tend to become negative. When we look at what's happening in the world, sometimes we become negative. So what can we do if our minds are weighed down by negative thoughts? What we can do is we can change our attitude. The answer is that we merely need to change our attitude. Here's how. We need to understand the power of our thoughts, of this ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala has given us, which is our thoughts, which is our intellect. If you allow negative thoughts to grab hold of your mind, those thoughts will lead to negative decisions that will affect your life negatively. But if you choose to develop and maintain positive thoughts, your life will also become positive. But at the end, as we conclude, I want to say this, that changing habits, it is a lifelong process and it will require continuous perseverance on our part. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us tawfiq, may Allah grant us guidance, may Allah grant us wisdom, may Allah grant us intellect, may Allah subhanahu wa ta'ala grant us success in this life and in the year after, inshallah ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.